السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو ايطابليسمون دو ميتري. من قبل شفنا الفيراياج، اليوم غادي نشوفو البيطون ارمي، وغادي نشوفو البيطون ارمي ديال الفونداسيون. اول حاجه خصك تعرف بلي البيطون ارمي ديال الفونداسيون فين تيكون في لي سوميل، في لي بوطو، في لي شيناج، وفي لي زونغرين، وفي لادار. اوكي، ومن بعد غادي نشوفو البيطون ارمي ديال اون اليفاسيون، اللي نشوفو البيطون ارمي ديال الريتشوسي والبروميير ايطاج ومن بعد. اوكي، كيعطيك واحد بلان فونداسيون. كيف ما كتشوفو هنا عندنا بلان فونداسيون فيه 6 ديال لي سوميل، فيه 6 ديال لي بوطو، فيه لي شيناج، وفيه ال جي اللي هو لونغري. اوكي، كندوزو هاد لاكوب هادي بي اللي كتعطينا لاكوب ديال لا سوميل. عندك هنا 00، عندك الشيناج فيه 20 سنتيم، عندك حتى لهنا مترو، وهاد المترو الا حيدتي منه 20 سنتيم كتبقى لك 80 ديال البوطو. اوكي، شنو الاخر؟ عندك 10 سنتيم ديال البيطون بروبروتي، وعندك لا سوميل فيها 40 سنتيم. كندوزو لاكوب الثانيه اللي هي سي، لا سي ديال لونغرين. كيف ما كتشوف هنا عندك لونغرين هو ديال 20 على 40، 20 في العرض و40 في لاهوتور. عندك 10 سنتيم ديال البيطون بروبروتي، وعندك 40 سنتيم اللي كاينه في لونغرين. وعندك لاكوب لاكوب اللي كتعطينا الشيناج. كيف ما كتشوف هنا الشيناج عندك هنا 00، عندك الشيناج ديال 40 على 20، عندك 20 سنتيم في الشيناج. عندك هذا هو المير دو فونداسيون اللي شحال فيه، عندك متر 40 ناقص 20 هي متر و20، وعندك 10 سنتيم ديال البيطون بروبروتي. اوكي، بالنسبه لهاد لا سوميل هادي عطاونا فيها متر 40 على متر 40، وبالنسبه للبوطو عطاونا فيها 40 سنتيم على 40 سنتيم. فاول حاجه كدير بعدا لو طابلو ديال المتري. شنو باش غادي نبداو بلي سوميل. اوكي، عندك لي سوميل ماشي مزيان. اوكي، دابا حنا عندنا لي سوميل. اول حاجه تيقولك الانيتي باش كتخدم، واش بالمتر كاري ولا المتر ولا المتر، واش المتر كاري ولا المتر ولا المتر مكعب. اوكي، اذا حنا كنخدمو هنا بالمتر مكعب ديال الحجم، حيت البيطون ارمي واحد شويه لازيج كنخدموها بالمتر كوب. عندك هنا لو نومبر ديال لي سوميل، كلشي كتحسب 1 2 3 وهادي 4 5 وهادي 6. عندنا 6 ديال لي سوميل. كتجي لونغ اللي هو الطول، عندك فيها في الطول 1.4، عندك لارج اللي هو العرض حتى هو 1.4. كيف ما كتشوف هنا عندك 1.4 على 1.4. بالنسبه لاهوتور، ديما لاهوتور فاش كتبغي تلقاها خصك تمشي ديما لاكوب. كيف ما كتشوف عندنا حنا هنا في لاكوب فرا لا سوميل هي ديال لا سوميل. اوكي، شنو قلنا؟ عندك فيها من هنا حتى لهنا شحال هي؟ عندك متر 40 ناقص متر هي كتبقى لك 40 سنتيم، هي 0.4. اوكي، وكدير الكالكول ديالك وكتحطو في البلوس. واخا مزيان. شنو اخر بقى لينا البوطو. بالنسبه للبوطو كنحسبو شحال من بوطو عندنا 1 2 3 4 5 6. اذا كنديرو 6 ديال لي بوطو. بالنسبه لي ميزور ديالهم عندك 40 على 40 يعني 0.4 نضربو في 0.4. يعني عندك 0.4. بالنسبه للبوطو حتى هو فاش كتبغي الارتفاع ديالو كتمشي لاكوب ديال لا سوميل. شحال عندك من هنا حتى لهنا؟ عندك مترو وكتنقص منه 20 سنتيم ديال الشيناج. اوكي، حنا كنحسبوا البوطو حتى لهنايا، حتى لهاد الحته هذا. مزيان، نحسبو من هنا حتى لهنا. عندك فيها 80،
يعني 0.8 وديما بقى تحول للمتر. دير هادي وكتكتب في بليس. شنو بقى لينا؟ بقى لينا الشيناج. دابا الشيناج كاين واحد التكنيك سميتها HODO. اوكي، بحال عندك هذا هو الشيناج. فحنا شنو كنديرو؟ هادي كلها هادي كنسميوها اش او وهادي كنسميوها دي او. اذا هاد التكنيك هادي هي اللي غادي نستعملو هنايا في هاد البلون فونداسيون. يعني شنو؟ غادي نشدو الشيناج هكا وهذا غادي ناخدوه هكا بوحدو. هذا هو اش او. وبالنسبه للدي او غادي ناخدو هذا هو الدي او. هذا اللي بالزرق هو الدي او. اوكي، غادي نديرو هنا اش او. بالنسبه لهاد اش او هذا شحال عندنا بعدا من واحد؟ عندنا جوج. عندنا هذا الاول وهذا الثاني. اوكي، يعني شحال عندك من واحد؟ عندك جوج. كيبقى الطول ديالو. فانت عندك شنو؟ عندك 3 متر مع 3 متر اللي هي 6 متر. ولكن 6 متر منين؟ من اللاكس حتى اللاكس. حنا الشيناج منين كنشدو من ليكستريميتي حتى ليكستريميتي. يعني حنا عندنا 3 متر غير من هنا حتى لهنا، ياك؟ خصنا نزيدو هاد لابارتي هادي ونزيدو هاد لابارتي هادي. شنو كيبقى لينا هنايا؟ كيبقى لينا نص بوطو، وهنا كيبقى لينا نص بوطو. اوكي، علاش؟ حيت دابا حنا عندنا البوطو فيها 40. عندك هادي كلها فيها 40، ياك؟ وهادي كلها فيها 40. حنا دابا قاسمينها على جوج، يعني بقات لك هنا 20 وهنا بقات لك 20. دابا حنا الا بغينا نشدو من هنا حتى لهنا شحال؟ هي 3 متر مع 3 متر مع 20 سنتيم مع 20 سنتيم. شحال غادي تعطي؟ غتعطي 6 متر فاصلة 4. مزيان. اذا هذا هو الطول. كيبقى العرض. بالنسبه للعرض حنا شتينا شنو عطاونا فيه؟ عطاونا فيه فين هذا الشمس لاكوب ديالو. هي حنا عطاونا فيه 40 فاش 40 فاش في العرض، يعني نجي لهنا تكتب 0.4. بالنسبه للهوتور غادي نمشيو لاكوب ديال الشيماج اللي هي هادي. شحال فيه 20 0.2. دابا حنا درنا اش او. شنو بقى لنا دي او. دي او قلنا هو هذا دي او. بالنسبه للدي او شحال عندنا من واحد؟ عندنا جوج. عندك هذا مع هذا. اوكي، دابا هادو هاد الجوج هادو شوف شحال عندك من اللاكس حتى اللاكس عندك 3 متر. ولكن هاد لابارتي هادي ديجا درنا لها البيطون ارمي فاش كنا كنخدمو اش او، يعني غادي نشدو غير من هنا حتى لهنا. يعني هاد 3 متر هادي شنو غادي نديرو؟ غادي نقصو منها 20 ديال هاد نص بوطو ونقصو منها نص بوطو. يعني شحال غتعطيك 2.6. بالنسبه للعرض حتى هو ديكون 0.4. وبالنسبه للارتفاع غادي ناخدوه في لاكوب اللي هو 0.2. مزيان. شنو تيبقى لنا لونغرين. بالنسبه للونغرين عندنا واحد، غادي نكتبو واحد هنا. اوكي، بالنسبه لهاد لونغرين هذا شوف فين شاد من هنا حتى لهنا، يعني الطول ديالو قدو الشيناج ديال الدي او. شحال لقينا هنا؟ حتى هو غادي تكون فيه 2.6. بالنسبه للونغرين هنايا شحال فيه هو في العرض؟
العرض ديالو شحال فيه 20. وبالنسبه للهوطور غادي نمشيو لاكو، عندنا 50 حتى لهنا، من الزيرو زيرو حتى لهنا. الا حيدنا ديك 50 تحيد لنا 10 سنتيم ديال البيطون بروبوطي، غتبقى لك 0.4. مزيان. دابا غادي ندوزو للدار. اوكي، بالنسبه للدار عندنا هاد لابارتي هادي مع هاد لابارتي هادي. بالنسبه لهاد دو بارتي عندك وعندك هنايا بي. مزيان. بالنسبه لهاد الجوج ديال لي بارتي هما بعدا راه ماشي قد. اوكي، علاش؟ حيت كيف ما كتشوف هاد اللاكس هذا فين دايز، راه عندك واحد اللاكس دايز هكا قاسم هاد البوطو هذا على جوج وخارج هنايا. يعني هاد لابارتي بي كبر من اوكي، يعني كل بارتي نحسبوها بوحده. نبداو عندك هاد نديرو هنا واحد، غادي نديرو الطول اللي هو هذا في العرض في الارتفاع. بالنسبه للطول شحال عندنا من هنا حتى لهنا، يعني عندك 3 متر من اللاكس حتى اللاكس، غادي تنقص لنا 20 سنتيم هنايا، وغادي تنقص لنا 20 سنتيم هنايا. يعني شحال غادي تعطيك؟ غتعطيك 3 تعطيك 2.6. مزيان. غتجي لهنايا حتى هنا وكذلك، شحال غتعطيك؟ غتعطيك 2.6. اوكي. وبالنسبه للارتفاع كيف ما كتشوف هنايا في لاطال راه عندك 10 سنتيم، هادي 20 هادي عندك 10. بالنسبه للاطال يعني 0.1. كتبقى لك لابارتي دي. بالنسبه لابارتي بي شنو عندك من اللاكس حتى اللاكس 3 متر. يعني شنو غادي نقصو منها؟ غادي نقصو منها غير 21. حيت هاد الحرف هذا هنايا راه جاي مع 3 متر، يعني شنو غتعطيك واحد هنا، غتعطيك هنا 2.8. وبالنسبه للعرض ما غاديش تغير 2.6 والارتفاع 0.1. دابا نبقى الحساب واش خدام. كيف ما كتشوف هنا نرجعو لي سومين، عندك 1.4 مضروبه في 1.4 مضروبه في 0.4. يعني شنو غدير؟ كل سومين فيها متر فاصل 4 على متر فاصل 4 في 40 سنتيم ديال الارتفاع باش نلقاو الحجم اللي شحال 0.784، وكتضربها في 6 لي سومين مضروبه في 6 كتعطيك 4.704. كنجيو لي بوطو، عندك 6 ديال البوطو مضروبه في 0 ليش عندك 0.4 مضروبه في 0.4 مضروبه في 0.4. إذا شنو كتعطيك؟ كتعطيك 8.524 متر كيوب. إذا لقينا 8 متر كيوب فاصلة 524. إذا هادي هي الطريقة باش كنخدمو البيطون ارمي. اليوم شفنا الفونداسيون، من بعد غادي نشوفو البيطون ارمي ديال اون اليفاسيون، كيفاش غنبقاو نشوفو لي بوتر لي لينطو ومن بعد اكسيتيرا. شنو بالنسبه لهاد لي فيديو هادو كيتلاحوا في لاشين اليوتيوب، وكيتلاحوا حتى في الفيسبوك، باش اللي ما عندوش امكانيه باش يشوفهم في اليوتيوب يشوفهم بار فيسبوك. بخصوص الذين يتوفرون على نجمة 6 يمكنهم متابعة الفيديوهات على صفحة الفيسبوك